اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين خلقنا الإنسان أحسن تقويم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ما شاء الله. سبحان الله. ثم رددناه أسفل سافلين. سبحان الله. ما شاء الله. ثم رددناه أسفلين. سبحان الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. سبحان الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ما شاء الله. سبحان الله.